الجو برد جدا وسقعانين، محتاجين كده هوت شوكليت مشروب سخن يدفينا في التلج اللي احنا فيه دوت، ويبقى زي بتاع الكافيهات بالظبط. طب يا ترى المكونات هتبقى صعبة؟ لا، المكونات هتبقى سهلة جدا وبسيطة وموجودة عندنا كلنا في البيت زي ما عودتكم. يلا نقوم نعمله ونتدفى في التلج اللي احنا فيه ده. اول حاجة هنجيب كوباية لبن قد معيار مج او كوباية كبيرة لبن، ومعلقة كبيرة ونص كاكاو بودر، واتنين معلقة صغيرة نشا، واتنين معلقة صغيرة سكر او حسب الرغبة، معلقة صغيرة فانيليا، وعود قرفة، ورشة ملح، ومكعبين شوكولاتة اختياري، لكن ما نقدرش ننكر ان الشوكولاتة بتدي طعم رهيب للهوت شوكليت. هنقلب كل ده مع بعض، بعد كده هنرفعه على نار خفيفة مع التقليب المستمر لغاية ما يغلي. وبكده خلصنا احلى كوباية هوت شوكليت تدفينا في الساقعة ديت في خلال دقيقتين تكونوا مخلصينها. هتدفيكوا جدا في الساقعة ديت، حلوة وطعمها مش قادرة اقولك عامل ازاي، زي بتاعة الكافيهات بالظبط ويمكن احلى كمان. وزودت هنا مارشميلو، وبعد كده كاكاو باودر للتزيين على الوش. يلا قوم اعملوه.